كل يوم بتقول لنفسك لازم ازود دخلي، بس مش بتبقى عارف تبدأ منين وازاي. في ناس قدرت تولد دخل اضافي حقيقي من ولا حاجة. الفيديو ده هيفتح لك دماغك على طرق مبتكرة لتوليد دخل اضافي مستمر من غير ما تضيع وقتك ولا فلوسك. في الحلقة دي هنتكلم عن طرق مبتكرة عملية لتوليد دخل إضافي مستمر، سواء كنت موظف أو صاحب مشروع صغير أو لسه مبتدئ في عالم الاستثمار. هتعرف إزاي تختار الفرص الصح وتستثمر وقتك وفلوسك بحكمة وتخلي دخلك يزيد بدون مجهود كبير أو مخاطرة عالية. أهلا بيكم. اللي متابع معايا الحلقات اللي فاتت عارف إننا ماشيين خطوة خطوة لبناء الثروة والوصول للحرية المالية، وعارف كمان إننا بنجمع الدراسات والمراجع العلمية وبنلخصها في صورة خطوات سهلة وبسيطة علشان يبقى سهل على أي حد إنه ينفذها ويطبقها بسهولة. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن أهم أخطاء المستثمرين اللي بتخليهم يخسروا فلوسهم بسرعة وإزاي إنهم يتجنبوا المخاطر دي. هتلاقوا الحلقات كلها مترتبة في البلاي ليست الخاصة بسلسلة ابن ثروتك. النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، وهي إنك إزاي تولد دخل إضافي مستمر بدون ما تضيع وقتك أو فلوسك. الفيديو ده هيوريك طرق مبتكرة وعملية تقدر انك تطبقها فورا علشان كل ساعة وكل جنيه عندك يشتغلوا لصالحك. ركز معايا لان ده هيساعدك انك تخلي دخلك اكبر وتستثمر بطريقة ذكية ومستمرة. اهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج فلوسك تحت السيطرة. لو اول مرة تشوفنا فاحب اعرفك ان الحلقة دي واحدة من ضمن سلسلة ابن ثروتك واللي بنقدمها من خلال البرنامج. ويلا بينا نبدأ الشرح. الطريقة الأولى هي استغلال مواهبك ومهاراتك. أول حاجة ممكن تعملها هي استغلال المهارات والمواهب اللي عندك، سواء كنت مصمم أو كاتب أو مدرس أو حتى بتحب الحرف اليدوية. هتستغل ده في تقديم خدمة للناس. ممكن بمهارة واحدة أو فكرة واحدة تعمل أرباح كتيرة جدا. واللي هيقول لي أنا ما عنديش مهارة، هقول له أنت ممكن يكون عندك مهارة فعلا بس أنت لسه ما اكتشفتهاش. ابدأ دور وابحث وشوف فيديوهات تعرفك ازاي تكتشف مواهبك ومهاراتك المستخبية. ممكن تكون بتعرف تعمل حاجة بسيطة جدا تتحول لفكرة كل الناس عايزاها، وناس كتيرة قوي صنعت افكار من لا شيء وعملت منها ملايين. ولو داق بيك الحال خالص ومعرفتش انت شاطر في ايه، هقولك اتعلم مهارة، اتعلم حرفة، اتعلم اي حاجة. العالم دلوقتي بيتطور كل يوم، ولو دورت فعلا هتلاقي مكانك وسط الناس دي. القاعدة هنا بتقول ان كل مهارة او موهبة ممكن تتحول لدخل ثابت ومستمر، بس الفكرة انك تعرفها وتبنيها صح. الطريقة التانية هي المشاريع الصغيرة المربحة اونلاين. الانترنت دلوقتي مليان فرص كتيرة قوي ومتنوعة. متجر صغير على منصات البيع، مشروع خدمات رقمية، او حتى قناة تعليمية زي اللي احنا فيها دي. في افكار كتيرة قوي ملهاش حصر. ممكن انك تعمل منها افكار مشاريع صغيرة اونلاين وتبدأ تجيب لك عائد ودخل ثابت ومستمر. والميزة هنا ان المشاريع الصغيرة على الانترنت ممكن تبدأ فيها بمجهود وبفلوس قليلة قوي، ومع الوقت هتبدأ تكبر وتتطور تدريجيا لحد ما تبقى دخل ثابت ومستمر ليك. الطريقة الثالثة هي الاستثمار الذكي بعائد دوري. مش بس الاستثمار في الأسهم والصناديق، في استثمارات تانية ممكن تديك دخل ثابت ومستمر زي السندات وزي العقارات المؤجرة أو المشاريع الصغيرة اللي بتدر أرباح شهرية. المبدأ المهم هنا هو إنك تخلي جزء من فلوسك يشتغل ليك بشكل مستمر ويجيب لك دخل ثابت بدون ما تحتاج تتعب كتير. الطريقة الرابعة هي الاستفادة من الاقتصاد التشاركي. الاقتصاد التشاركي ده زي التطبيقات اللي بتخلي أي حاجة عندك تشتغل وتجيب دخل، زي عربيتك أو شقتك أو أدواتك أو أي حاجة بتمتلكها ممكن تشارك بيها. ده بيكون دخل إضافي ليك بدون ما تضيع وقتك أو فلوسك. كل اللي محتاجه هو تنظيم واستغلال الفرص الصح. الطريقة الخامسة هي أتمتة دخلك.
Income Automation. آخر طريقة وهي سر النجاح الكبير، حاول على قد ما تقدر إنك تخلي فلوسك تشتغل بدون تدخل مباشر منك. ده ممكن يكون عن طريق استثمارات أونلاين، أو مشاريع تقدر إنك تسيبها شغالة لوحدها، أو أدوات مالية تتيح لك إنك تديرها بشكل تلقائي. المهم إنك تحاول تطلع بره دايرة الدخل المباشر اللي بيبقى مربوط دايما بوقتك ومجهودك. يعني لما بتشتغل وبتبذل مجهود في وقت معين بتقدر إنك تحصل على الدخل، لكن في حالة غياب المجهود والوقت ده فالدخل بتاعك بينقطع، لأنه بيبقى مربوط مباشرة بوقتك وبمجهودك. زي مثلا إنك لو سبت وظيفتك فمش هتقدر تحصل على الدخل اللي كنت بتاخده منها. يعني طول ما وقتك ومجهودك مربوط بالدخل فالدخل بيفضل مستمر معاك، لكن لما بينقطع الوقت والمجهود بتاعك فالدخل بينقطع معاه. القاعدة الأساسية هنا بتقول إن كل ما يكون دخلك شبه مؤتمت اوتوميشن، يعني كل ما تزيد حرية وقتك وتكبر ثروتك أسرع. خلاصة الحلقة، استغل واستخدم مهاراتك صح، واستثمر اونلاين في مشاريع صغيرة، واعتمد على استثمارات بعائد دوري، واستفيد من الاقتصاد التشاركي، وتحاول تأتمت دخلك على قد ما تقدر Income Automation. الطرق دي لو طبقتها صح هتخلي دخلك يزيد بشكل مستمر من غير ما تضيع وقتك او فلوسك. في الحلقة الجاية هنتكلم عن انك ازاي تخطط لوقتك وفلوسك بشكل احترافي وتحافظ على كل جنيه انت بتكسبه وتستغله صح، وهنحط مع بعض خطة مالية من 5 خطوات هتغير حياتك، علشان كل خطوة مالية تخطيها تقربك من ثروتك الأولى. تابعنا علشان ما تفوتش أي حلقة، وما تنساش تفعل الجرس علشان تجيلك إشعارات بالحلقات أول بأول. كان معاكم أحمد مبروك من برنامج فلوسك تحت السيطرة. أشوفكم على خير وإلى اللقاء.